هل فعلا الذكاء الاصطناعي راح ياخذ وظيفتك؟ إني تك تيونو، وهاي تكنولوجيا بدون تعقيد. السالفة اللي دا تلف بكل مكان، الذكاء الاصطناعي راح ياخذ وظيفتك. بس خليني أقول لك شيء، AI ما راح ياخذ وظيفتك. الشخص اللي يعرف يستخدم الذكاء الاصطناعي هو اللي راح ياخذها. اليوم الشركات تدور ناس يعرفون يشتغلون مع الآلة، مو يخافون منها. لذلك استمر بتعلمك للذكاء الاصطناعي وخليك أنت المسيطر عليه، وصدقني ما راح ياخذ وظيفتك. ودائما تذكر، أنت هنا حتى تتعلم التكنولوجيا بدون تعقيد. هل فعلا الذكاء الاصطناعي راح ياخذ وظيفتك؟ إني تك تيونو، وهاي تكنولوجيا بدون تعقيد. السالفة اللي دا تلف بكل مكان، الذكاء الاصطناعي راح ياخذ وظيفتك. بس خليني أقول لك شيء، AI ما راح ياخذ وظيفتك. الشخص اللي يعرف يستخدم الذكاء الاصطناعي هو اللي راح ياخذها. اليوم الشركات تدور ناس يعرفون يشتغلون مع الآلة، مو يخافون منها. لذلك استمر بتعلمك للذكاء الاصطناعي وخليك أنت المسيطر عليه، وصدقني ما راح ياخذ وظيفتك. ودائما تذكر، أنت هنا حتى تتعلم التكنولوجيا بدون تعقيد.